السلام عليكم. زايد خديجة من كازا. سلام. زايد خديجة من كازا. هذا ما عرفتش واش تالت لايف ولا رابع لايف. سنتي على اصحاب احتياجات الخاصة وحد الان باقي متخدي حتى شي واحد. علاش اصحاب الاحتياجات الخاصة مبغيتوش تضمنوا مع بعضياتنا؟ علاش؟ هذا هو السؤال عندي، وبغيت نعرف علاش حنا صحاب الاحتياجات الخاصة بالعكس خاصنا نضمنوا مع بعضياتنا، حيت بزاف الحوايج خاصيننا. ما فهمتش علاش ما تبغوش تضمنوا مع بعضياتنا. علاش؟ حيت حنا صحاب الاحتياجات الخاصة عندنا مطالب بزاف الحوايج، بزاف ما كاين حتى شي وحده فيهم واحد الان باقي ما كاين حتى شي وحده فيهم. علاش؟ حيت كاين شي وحده اللي عطيهم الله، هادشي علاش. فهمتوا؟ عمركم صحاب الاحتياجات الخاصة مضمنتو مع بعضياتكم؟ علاش؟ حنا المطالب ديالنا بزاف الحوايج. حنا اول حاجه تندوي على الطب، الترويض، بزاف الحوايج. يعني حنا مبقيناش باغيين جمعيات صحاب تاع اصحاب الاحتياجات الخاصه. الجمعيات غير تنصبوا علينا. انا دابا عندي درت تحليله، درت راديو ديال القلب، درت ديال طنط، درت بزاف الحوايج. لما غادي نديهم؟ هذا هو السؤال. لما غادي نديه؟ انا غادي نمشي على الطبيب ديالي في ميريز وغادي يقول لي سيدي اش ديرو نضيفو. انت غادي نديرو نضيفو حتى يدخل عندي العام ويطلعو نتا شهر 7 ولا شهر 8. دابا هذا هو السؤال ديالي، فين غادي ندي الدوسي؟ انا درت الدوسي ديالي كامل، وشنو غادي ندير؟ هذا هو السؤال. شنو غادي نديرو؟ بالاخص انا ترويض 100 درهم الحصه، مبقيتش ندير حتى شي ترويض. الجمعية ديال اصحاب الاحتياجات الخاصة 20 درهم الحصة، من الدخول حتى تحط 20 درهم الحصة ديال الترويض. شنو غادي ندير؟ هذا هو السؤال ديالي. انا شنو غادي ندير؟ والله نسيت لبس. علاش صحاب الاحتياجات الخاصة متيضمنوش بعضياتهم؟ علاش؟ هذا هو السؤال ديالي. علاش متضمنوش؟ علاش؟ حتى حنا من حقنا نطلبوا مطالب ديالنا، حتى حنا نديرو قناة ديالنا، كل واحد يدوي على راسو، كل واحد يعني شنو ضرو يدير فيديو ويلوحو. علاش؟ هادشي بغيت نعرف انا. علاش؟ والله ما فهمتش هادشي مدخلش ليا العقل. ما فهمتش حتى شي لعبه. شحال من لايف درتو قلت لهم زيد اصحاب الاحتياجات الخاصه نضمنوا مع بعضياتنا. يعني حد الان ما حتى شي حد ما عيط ليا. حيت كاين شي وحدين صحاب الاحتياجات الخاصه عندهم امكانيات يجي يخلصوا عليهم والديهم. ها ولكن ما عندهمش ياهم الله. فينا صحاب حقوق الانسان؟ فينا هو حقوق الانسان، حقوق الظلم ديال الانسان؟ بالعكس ما كاين حتى شي حق. واش من حق عند الله؟ دابا انا الدوسي ديالي طلعته، اذا مشيت للميريزو غادي يقول لي يدخل العام. فاش يدخل العام ما يطلعوش شهر 7 ولا شهر 8 في الصيف. اطباء تيكونوا شادين الكونجي. شنو 2021 ما دوش فيه؟ نهار اللي مشيت خصها ديال سانسور قالت ما طلع لي طونسي، مشيت قسم مستعجلات يومي ولا مليوحة في قسم مستعجلات، حتى حد مداها فيا. شنو حتى العام اللي غادي يدخل غادي نضيع فيه؟ مستحيل غادي نضيع فيه. وزير الصحة أسوأ سبيطار هو أسوأ سبيطار. انا بالعكس بغيت غير الدوسي ديالي نحطو حدايا حتى نموت. هادشي اللي بغيت. فهمتوا؟ انا باغا دوسيه، وما بقيتش باغا نتعالج بصفه نهائيه. شي واحد اللي عنده عام هو تيدوز حتى ولا عنده 31 عام. شنو
شنو بقى ليا؟ ما بقى ليش شي حل الا ناخذ الدوسي ديالي ونحطوه هنايا. صحابتي جات الخطره قلت لهم زيدوا الضامنه نديرو حنا قناه ديالنا، كل واحد يطلب شنو اللي ضرو يقولها، حيت الان ما كاين حتى شي حد يتصل بيا ولا شي حاجه. لا اللي مبغاش يدوي هو اللي مضى، يعني هو عنده الامكانيات صراحه باش نهضروا في الواقع. اللي مبغاش يدوي يعني وهما عندهم الامكانيات، اللي ما بغاش يدوي انا ما عنديش الامكانيات ديال الله سبحانه، ما عندي حتى شي حاجه. انا تحت السؤال تجاوبوني، عارفه يكون اخوان الاخوات ما طالبه منكم حتى شي حاجه، غير جاوبوني شنو الحل ديالي انا، شنو غادي ندير انا. تندوي راسي مبقيتش غدا ندوي على صحابتي جات الخاصه حتى صافي. انا عييت ما نكذبش عليكم، عييت ديال بصح والله يسعيد ديال بصح، تنغوت تنبح كيفاش يقولوا. والله يسمعت هاد الايام جاوني الحلاقه غير بالغوات وبالفقيس بزاف الحوايج. انا بغيت نعرف شنو غادي ندير، شنو الحل ديالي انا، شنو نتبع في الكومونيكات ديالي انا حتى وليت عندي 31. شنو غادي ندير دابا ولات عندي بزاف د الحوايج، ولات عندي 3 د الحوايج اللي ولاو ودي، ولات عندي الطونسيون القلب الماده ناقصه في الديد ديالي. شنو غادي ندير دابا؟ هادشي بغيت نعرف انا. والترويض خلاص، الترويض مبقاش يوجبدو. نهار مشيت انايا لجمعيه المعاقين صاحبتي جات الخاصه، عرفتي شحال وانا معاه ما بقاش عاقل عليا بصفه نهائيه. قال لي واخا طلعت السما وتنزلي الارض ما عطيكش الدوس ديالك. شنو ندير انا؟ وبغيت غير شي واحد يجاوبني، هذا هو السؤال ديالي انا. شنو غادي ندير؟ شنو الحل ديالي انا؟ حتى شغوله مع هادو صحابتي جات الخاصه مبغات حتى شي حد ما بغى ينوض، حتى شي حد ما بغى يدوي. قالت لهم اجيو هالمرسي، اجيو نضامنوا حتى حنا نطلبوا الحقوق ديالنا، حتى حنا ندويو، حتى حنا بزاف د الحوايج. حتى شي حد ما عيط ليا وحتى شي واحد ما دار فيه. صحابتي جات الخاصه كيف تيقول واحد المثل، هو واحد يسأل كبيرتو. هادشي هو الواقع داباك، هو واحد ينوش كبيرتو. واحد في المغاربه ديالنا متبغوش يضامنوا، ما عرفتش علاش، شنو علاش ما يبغوش يضامنوا، علاش؟ هذا هو السؤال ديالي. وشنو غندير انا؟ هذا هو السؤال ديالي انا. دوزت وطلع الدوسي، فاش غادا نمشي يقول لي تيدخل العام، فاش يدخل العام يقول لي طوعوني عطوني رونديفو حتى شهر 7 او شهر 8. واش اللي عنده الطونسي وتيتسنى حتى شهر 8 او شهر 7 ما يمكنش. والله سعيت، اقسم بالله العظيم سعيت عرفتي صافي. يعني هاد الايام شدوني الحلاق بالفقصه وصافي مارس ديال بصح. والله شنو غادي ندير؟ هذا هو السؤال ديالي. دابا انا مبقيتش باغا نتعالج من حتى شي حاجه، انا باغا غير دوسيه من السبيطار ودوسيه من جمعيه المعاقين، حيت هما غير تيستغلونا. انا تندوي على صفه عامه، ودابا هما صحابتي جات الخاصه حتى شي حد ما بغى يدوي، حتى شي مبغاوش يدوي. يمكن يعني والديهم عندهم الامكانيات الله يسهل عليهم، اللي ما عندوش الامكانيات كل واحد ساكت. علاش غادا نسكت انا؟ من حقي نطالب الحق ديالي، حقي. علاش غادا نسكت؟ من حقي ندوي ولا حق هاد بطبيعة الحال، حق هاد بطبيعة الحال. ولكن انا باغي ناخدو الدنيا، ناخدو هنا وناخدو لهيه. اما هي غادا ناخدو بز منهم، يعني قد بغاو او ما بغاوش تما، يعني في الاخر ناخدو صحة، فهمتي؟ ناخدو تالت ومثلث، فهمتي كيف تيقولوا. ولكن من حقي حتى انا ناخدو هنا في الدنيا، نعيش في كرامتي، نعيش مدلولة ولا نحس باهانة. انا بدات نحس بالاهانة بزاف واحتقروني. حسيت بالاحتقار. علاش؟ نهار مشيت للبحال مستعجله، حتى حد مدار فيا وحتى شي حد ما يعني ما غير يدوي معايا، حتى شي حد. بالعكس هما تيصدوني من طبيب لطبيب.
وانا واش بالنسبه لهم بحال شي حاجه؟ كيفاش الدوله مبقاتش بغاتني حتى انت نطالب مني هنايا من اللايف ديالي؟ الله يسهل عليكم المغاربه خواتاتي وخوتي، حتى نتوما الا شي حد بغى يساعدني حتى انا ندير عمليه نوخاخ شوكي، يعني حتى انا قالت لي ديني وساعدني والله سنمشي مشي لبرا حتى انا عييت من المغرب. حتى حد مدايا فيا واش يعني انا بنادم ولا حاجه؟ لا يمكن، حيت انا عييت المطالب ديالي بزاف والله، ترويض، طب، بزاف د الحوايج، صافي انا عييت ما نكذبش عليكم. دابا غادا نمشي انا دابا ندي الدوسي ديالي للطبيب، ما يقبلوشني حتى انا، يقول لي تيدخل عام جديد ويطول انت شهر 7 او شهر 8، واش الحاله ديالتي غتسنى حتى شهر 8 او شهر 7؟ وهاد العام والله ما دوزت، اقسم بالله العظيم ما دوزت هاد العام، ما دوزت بصفه نهائيه 2021 والله ما دوزت فيه بالعكس مرضت فيه، زادت لي الحال، ولا فيا القلب ولا فيا طونسيون يعني. ودابا فاش درت هادشي كله لما نديه شنو نعمل؟ عافاكم شي واحد الا لقى شي جواب ديالي يجاوبني عليه، الله يخليكم. حتى صحابتي جات الخاص اصلا كل واحد مبغاش يدوي على من حقهم، هادشي تنحترم الراي ديالو، كنتي مغاربه كوشتي نمشي لك بالتو حتى صحابهم يتضامنوا معايا، حتى شي حد بغى يتضامن معايا، حتى شي حد بغى يسمعني، حتى شي حد. صافي انا وليت نحس بالاحتقان، ما نكذبش عليكم. انا دابا باغا جوج حوايج، باغا الدوسي ديالي من السبيطار وباغا الدوسي ديالي من جمعيه المعاقين، صافي حتى اي جمعيه صافي عامه ما كاينش اللي تيساعد، بالعكس كنت متحرك شاو ليا الدريه صحاباتي الله يخلف عليهم، التلفازه ديال القلب الدريات كلفوا بيا حتى داو لي التلفازه ديال القلب، صافي انا عييت ما نكذبش عليكم، صافي وليت في حاله يعني تندهور صراحه، تنصافي بالفقصان ما حسين ولا هنا ولا هنا، بزاف عليا والله بزاف عليا، سنطلب انا غير يساعدوني. صافي انا مبقيتش باغا نتعالج هنايا، الا خديت الدوسي ديال من السبيطار مع نجيبو الحق حدايا ما نكذبش عليكم. صافي حتى انا تعقدت ملي كان عندي عام حتى وليت عندي 31 عام، لا يمكن لا يمكن ما يتقبلهاش العقل، والله ما يتقبلها العقل. واش اللي كان عندي عام حتى وليت عندي 31 عام، وبالاخص يعني باش تيزيدوا يأزموك بانهم تيحترموش الرأي ديالك، متيتعاملوش معاك بحال بنادم. السبيطار المخزن بالعكس، حنا صحابتي جات الخاصه بحال شي حاجه بالنسبه ليهم. انا نهار اللي تنمشي تما صافي انا مشيت على اساس بان كان عندي رونديفو، هذا النهار صافي يعني ما دوزت فيه، بالعكس هذا النهار عاد عشت واحد الازمنه كثار جيت صافي مشيت يعني الزل ديال الصح طلع لي طونسيون ب20، ما دوزت فيه لاسانسور خسر. قالت السكاسيه، قالت الوالده ديالها، قالت ليها شنو غندير ليها يا ولا سانسور خاصه شنو غندير لها؟ قالت لها سير هبطي لها، كان حتى يسالي الطبيب حتى الجوج يساليو هبط عندها، وفاش نزل عندي قال ايوا اختي ما ندير لك الدوسي ديالك ما كاينش، واش الدوسي ديالي هبطوا ليا واش ما كاينش؟ كاين قال الله يمسخكم يا المغاربه يا الاطباء الكفار لابسين الطابليه ديال اليهود حسن منكم، بلا ما نزيد نخسر الهضره بشي اليهود فيهم الرحمه فيهم الانسانيه. اما نتوما الاطباء ديال هنا بالاخص ديال ميريز قلنا عرفتي شنو شي تعاملوا مع البشر، وبالاخص صحاب احتياجات الخاصه نقولها منعوده، اخص صحاب احتياجات الخاصه تعاملوا معهم شي معامله بشكل، واش انا مشيت في حاله اورجونسي يعني حاله مستعجله باش يدخلوني ودوا لي التلفازه، قال لي لا سيري قلبي على الطبيب اللي كان عندك البارح، فين غادا نلقى الطبيب ديال ستاجير ديال البارح؟ فين غادا نلقاو اورجونسي يعني تيتبدلوا؟
بقيت نتلاوح من هادي لهادي صفت لها يدم ديال الصح. يعني الدريات مساكن يتجمعوا يتفرجوا ليا دار التلفازه ديال الفلوس درتو قالت لها السيده، قالت لي ما تبقايش سيري ديري في هذا ديري بوجهك حمار. مشيت ديال الفلوس الله يخلف عليها ودوزت دارت لي التلفازه ديال القلب، دارت لي التخطيط سميتو هذا، دازت 5 تحليلات دازتهم في مختبر، يعني هما يساعدوني الدريات الله يخلف عليهم من هاد اللايف تنقولها ليهم. انا صراحه ما نكذبش عليكم دابا طلعت الدوسي فاش جيت دويت مع الوالده البارح قالت لي ما يمكنش وما غاديش يتقبلوا بان كتمشي على الطبيب الدخل عندو. دابا نيت في ميريزكو صار 30 قلت سيتي يدخل العام باقي لي شهر، وانا بالنهار غادي نمشي يدخل العام غادي يطلعوا انت شهر 8 او شهر 7. شنو المعمول؟ هذا هو السؤال ديالي، شنو غادي ندير انا؟ ما عرفتش شنو غادي نقول، الله اعلم. تلفت والله يسر الهضره مشيت ليا بالله. شنو غادي ندير؟ ما عرفتش. جلسة اللايف الى شو واحد لقى الجواب ديالي ولقى لي شي حل يجاوبني انا عييت والله سعيد والله يستلف هذا تلفت ليا والله. شنو غادي نقول؟ تلفت والله يستلفت اقسم بالله العظيم سعيد وتلفت. شنو غادي ندير؟ ما بحالناش حتى الاب ديالي ميت كان غير غارديان. شنو غارديان ما عندو حتى شي حاجه، ما عندو لا تقاعد ولا حتى شي حاجه. شنو غادي ندير دابا؟ شنو انا الحل واحد اللي تنقول انا فراسي من هاد اللايف ديالكم عافاكم بارطاجيو هاد اللايف. من هاد اللايف انا تنقول بغيت اللي يساعدني ناخذ دوسي ديالي في السبيطار ميريزكو. انا ما بقيتش باغا ندوز صافي، انا ما بقيتش باغا نتعالج بصفه نهائيه صافي. انا بغيت نموت صافي. تنقولوا نعاودها صافي. استشهاد عييت والله سعيت اقسم بالله العظيم سعيت صافي. وصلت لي العظم مشيت نشوف راسي نسيت لا طب لا ترويض لا حتى شي حاجه. شنو في هذا المجتمع؟ شنو حنا حاشا بالنسبه لي مع ندوي راسي صحاب احتياجي لا صحاب احتياجي الخاصه حتى شي واحد ما بغيوه حتى شي واحد. فاش قلت لهم اجيو نضامنوا درت اللايف ودرت مع التليفون ديالي قلت لهم اجيو نديروا قناه وحتى حنا كل واحد يدوي على راسو ويدوي على حقه. حتى شي واحد يعني حتى شي واحد ما اتصل بيا حتى شي واحد. انا تندوي على راسي دابا، انا تندوي وتنعبدها. انا بغيت اللي يعاوني ناخذ الدوسي ديالي في ميريزكو صافي وفقط لا غير صافي. ناخذ الدوسي ديالي ونحطو حدايا. ما بقيتش باغا نتعالج، انا تنقولها وتنعاودها. حسيت بلي كانت عندي عام حتى ولات عندي 31 صافي. انا ما بغيتش باغا نتعالج صافي. تنقولها ونعاودها. انا باغا اللي يعاوني ناخذ الدوسي ديالي ونحطو حدايا حتى نموت. هادشي اللي بغيت صافي. حتى اللي ما عندوش حق في هذا المجتمع من احسن يموت. تنقولها ونعاودها. عافاكم اي واحد مسؤول ولا شي حاجه في المخزن ولا شي حاجه ولا اي حاجه يعاوني ناخذ الدوسي ديالي في ميريزكو، الدوسي ديال الجمعيه ديال المعاقين حتى شاو تيستغلوني لا ترويض لا كروسه لا حتى شي حاجه ما كاين حتى شي حاجه. انا بغيت غير اللي يعاوني ناخذ الدوسي ديالي صافي. انا ما باغا حتى شي حاجه صافي. حتى انا عييت ما نكذبش عليكم عييت بصح. فاش نقول انا عييت تنحس بيها. عرفتي كيفاش تحس بيها؟ تحس بيها غادا معاك تخرج من القلب والله تخرج من القلب صافي. انا عييت ما نكذبش عليكم والله سعيت. تحس براسي صافي بحال تحطمت والله. انا تنحس بالاهانه ديال الصح، تنحس بالحقره، تنحس بزاف الحوايج. حتى شي حاجه بس يعني حتى حاجه ما استفدت منها حتى شي حاجه. اقل حاجه هي الترويض اصحاب احتياجات الخاصه. اقل حاجه هي الطب اصحاب احتياجات الخاصه. لا كيتعاملوا مع اصحاب الاحتياجات الخاصه بحال شي حاجه بالنسبه لهم. حنا نتوما معكم قلب حتى حنا عندنا قلب، نتوما معكم احساس حتى حنا عندنا احساس. نتوما بزاف الحوايج اللي كاين في الدد ديالكم حتى حنا عندنا في الدد ديالنا. واش حنا زايدين على البشر؟ شنو زعما شنو معنيتها؟
تتحتاقوني لهاد الدرجة؟ علاش؟ انا تنطالب من هاد اللايف تنقول لكم اي واحد عنده شي سلطة ولا شي حاجة يعاوني غير ناخد، انا باغا ناخد غير دوسي ديالي، مبقيتش باغا نتعالج، مبقيتش باغا حتى شي حاجة، نحط الدوسي ديالي حدايا حتى نموت. هادشي اللي بغيت. عارفاكم هاد اللايف التقليد عليكم، الا ما بارطاجيتوش هاد اللايف التقليد عليكم بقى عليكم التقليد. الا ما عاونتونيش صافي حتى انا عييت والله سعيد، وليت نحس براسي بحال شي حاجه. بالعكس انا باغا حتى شي حاجه دابا، باغا غير اللي يعاوني ناخذ الملف ديالو ونمشي بحالاتي صافي. انا خديت الملف ديالي ديال السبيطار ميريزكو نحطو حدايا حتى نموت. انا ما باغا حتى شي حاجه. والتقليد عليكم الا ما بارطاجيتوش هاد اللايف تبقى عليكم التقليد، ماشي الا ما بارطاجيتوش هاد اللايف تبقى عليكم التقليد. ونقولوا نعاودها حيت انا عييت والله سعيد ديال بصح نقولوا نعد والله سعيد حتى هذا والله ما قديت ندوي، بالله ما قديتش ندوي. الله يخليكم هاد اللايف بارطاجيو، الله يخليكم تنقولوا تنعاودها حتى دابا انا مبقيتش باغا حتى شي حاجه، باغا غير اللي يعاوني وعطيني يعني يساعدوني تناخذ الدوسي ديالي في ميريزكو صافي. هادشي اللي بغيت. جمعية المعاقين، جمعية الامين المعاقين حتى ناخذ منها الدوسي صافي. ما بقيتش باغا حتى شي حاجه، ما نكذبش عليكم والله ما بقيت باغا شي حاجه صافي. انا ما باغا حتى شي حاجه حتى وليت نحس بالاهانه وتنحس بزاف الحوايج صافي. انا تحطمت والله تحطمت حتى يعني المعنويات ديال بنادم تتحطم ليا والله، اقسم بالله العظيم وليت عييت هاد الايام والله سمعت. عرفتي شنو حسيت بالاهانه، حسيت بزاف د الحوايج. اش بنادم بلادك واصحاب السياسات الخاصه هاي بطاقه. بالعكس خاصكم تساعدونا، بالعكس حنا تنحسوا بالظلم. بالاخص انا تندوي على راسي حتى اصحاب الاحتياجات الخاصه شي واحد بغا يدوي، شي واحد ما بغا يدوي شغلو هذاك. ها هي بطاقه ديال جمعيه الامل اصحاب الاحتياجات الخاصه، تتخلصوا على 20 درهم هادي طويل، اما هادي 50 درهم. هاد البطاقه 50 درهم. شنو باش نستافدو منها؟ ما نستافدو حتى شي حاجه. بالعكس انا عييت والله سعيد، اقسم بالله العظيم صافي انا عييت مبقيتش باغا حتى شي حاجه وحده. تنطالب تعاونوني ناخذ دوسيه من جمعيه النصابه وتاخذوا لي دوسيه من ميريزكو صافي. وما بقيتش باغا حتى شي حاجه اقسم بالله ما قديتش ندوي والله. انا مبقيتش باغا حتى شي حاجه. والتقليد عليكم حتى نتوما غديو راجل بزاف، تبقى عليكم التقليد ما بارطاجيتوش هاد اللايف. الله جوج اللي طلعتوا ليا حتى شي واحد بغى يطلع عندي ماشي مشكل، بارطاجيو اللايف. والله ما قديت ندوي، والله ما قديت ندوي. انا نكتب لكم مع التليفون ديالي عييت والله ما قديتش ندوي. انا اصلا عندي القلب ولا عندي طونسو بغيت يطلع ليا قديت ندوي والله ما قديت ندوي صافي. جات الايام صافي ما عرفتش ديال الصح والله ما قديت ندوي. بارطاجيو لي هاد اللايف، الله يخليكم بارطاجيو لي هاد اللايف. الا كان عندنا الاب ديالي خلي غير شي حاجه ماشي مشكل، نقدر انا نقدر نتعاون، نقدر ندير الترويض، نقدر نمشي حتى انا بكرامتي وندير الترويض بحال عباد الله. واش مشيت عند السيده ما عندها حتى شي علاقه باصحاب الاحتياجات الخاصه، عطاتني 100 درهم، 3 الحصص 100 درهم. لا يمكن ويقولها شي واحد ما يتقبلهاش والله العظيم ما يتقبلها. 20 درهم الجمعية، 20 درهم ديالها العادية، ماشي جمعية المعاقين دايرينها 100 درهم الحصة. لكن 100 درهم ملي غادي نجيبها؟ واش غادي نمشي نشفر؟ ملي غادي نجيبها؟ حنا مضاربين مع الكا، حنا كاين بيس 3 الناس بيس واحد
يجيبوا لينا في الكيان تاع كيان سانتا عطونا تاع حقنا. يجيبوا لينا وما علموناش اصلا، لاحونا الزنقة باقي حد الان ما عطاوناش. شنو باقي تعيش في المجتمع حتى ما حالك يجيبوه ليه؟ شنو غدير؟ شنو معمول؟ كاين شي معمول؟ الحل واحد الا ناخذ الدوسي ديالي الله يسهل. ما بقيتش باغا نتعايش بصفه نهائيه، حسن نموت ولا هدد. نكذب عليكم، انا ما بقيتش باغا نتعايش بصفه نهائيه. تنقولها ونعاودها، صافي انا باغا الدوسي ديالي من جمعيه المعاقين اصحاب السياجات الخاصه وباغا يرزقوا. ساعدوني الله يخليكم، ساعدوني. هادشي تنقول وتنعاودها ونقولها ونعاودها. 06 33 20 7 2 5 8. 06 33 20 8. 06 20 7 8. وانا نكتبها، نحاول نكتبها. والله ما بقيت قديت ندوي، والله ما بقيت قديت ندوي، ما قديتش ندوي. الله يخليكم بارطاجيو هاد اللايف حتى نتوما تبارطاجيو غير يعني اللي بغى يدير شي حاجه على شي حاجه خيبه. اما انا بغيت غير يعني صوتي يوصل. الله يخليكم ساعدوني. هادشي تنقول اللايف ديالي بارطاجيو هاد اللايف، بارطاجيو ديروا عجرة. بقات عليكم التقليد الا ما بارطاجيتوش هاد اللايف. بارطاجيو، انا ما باغا شي حاجه غير تعاونوني. انا احسبوني بحال خصكم بحال امكم كيف ما بغيتو تعتبروني، ولكن انا عييت صراحه ما نكذبش عليكم، عييت ديال بصح. انا باغا غير تعاونوني، حيت انا باغا ناخذ 2 دواس دوسي في الميريزبو، دوسي من صحاب الاحتياجات الخاصه. جمعيه الامل للمعاقين بحال هادي تستغلوني. كروسه ما عطاوها ليا. شنو مازال شاد ليا الدوسي ديالي؟ علاش شاد ليا دوسيه؟ جمعيه الامل للمعاقين من 2006 ما بقيتش بدلت البطاقه. علاش غادي نبدلها؟ ما نستعملهاش. علاش غادي نبدلها؟ دابا غير دوسيه، ما باغا حتى شي حاجه. انا ما بقيت باغا حتى شي حاجه، باغا حاجه وحده. باغا الدوسي ديالي سبيطار ودوسيه من جمعيه اصحاب الاحتياجات الخاصه، جمعيه الامن المعاقب بحال هادي. باغا تعاونوني بعنا. والله ما قديت ندوي. باغا باش تعاونوني ناخذ الملف ديالي مع جمعيه العمل، ناخذ الملف ديالي من السبيطار. ومبقيتش باغا نتعايش. صافي انا عييت، جيت لهنا وقلت ستوب. صافي واش انا اصحاب الاحتياجات الخاصه تيتعاملوا لهاد الدرجه؟ شنو بالنسبه ليهم؟ شنو هادشي بغيت نعرف. واش حنا حشره؟ واش حنا حيوان؟ شنو حنا؟ حيوان دير ليه القيمه ودير ليه شويه عايش بحال بكرامته. شنو حنا؟ هادشي بغيت نعرف شنو حنا. ولكن تندوي على راسي حتى شي اخرين تنقول اصحاب السياجات الخاصه اجيو نضامنوا نديرو قناه. حتى حد ما بغى يضامن، حتى شي حد ما يطليتش. ماشي مشكل. انا تنقول اصحاب يعني لعدو شي حاجه في يساعدني بان ناخذ دوسي ديالي من جمعيه ديال اصحاب السياجات الخاصه، وناخذ ثاني دوسيه من ميريزكو سبيطار. حيت انا عييت والله ما نكذب عليكم. تندوي ديال بصح. صافي عييت من كلشي، ما نكذبش عليكم. عييت ديال بصح والله. صافي راني واحد الان صافي مبقيتش باغا حتى شي حاجه. باغا ناخذ دوسي ديالي ونحطو حدايا. ما بقيتش باغا نتعالج بصفه نهائيه. حطيتو حدايا صافي احسن.
نشوفو حدايا وحاطاه حدايا، ما باغا حتى شي حاجه، فهمتوني؟ انا ما بقيت باغا نتعالج، ما باغا ترويض، ما باغا حتى شي حاجه، حيت انا عييت صراحه، ما نكذبش عليكم، عييت ديال بصح. الا كنت انا حتى انا بنت هاد الوطن وبنت الشعب غتحسوا بيا وغتعاونوني. الا كنت تعتبروني حتى نتوما حشره بحال هادوك، ما غاديش اللايف ديالي ما ديوهاش فيه. الله يخليكم، انا تندوز تنقولها وتنعاودها. الله يخليكم، اللي شاف اللايف ديالي يبارطاجي، هادشي اللي بغيت انا. الله يخليكم، تنقولها وتنعاودها، اللي شاف اللايف ديالي بارطاجيه، اللي شاف هاد الايامات ديال الصعب بالفقصه ولا ترويض لا حتى شي حاجه. علاش حنا اصحاب الاحتياجات الخاصه محقورين؟ هادشي بغيت نعرف. انا مبقيت باغا حتى شي حاجه غير حاجه وحده، بانكم تعاونوني ناخذ الواسطه ديالي، ناخذ وصيه من هنا ومن هنا صافي. مبقيت باغا حتى شي حاجه، الله يخليكم، باغا حتى شي حاجه غير مع التليفون تحت اللي بغا يعاوني. وتقليد عليكم، الا ما بارطاجيتوش هاد اللايف تبقى عليكم التقليد حتى اليوم القيامه. تنقولها ونعاودها، تبقى عليكم التقليد. اللي ما بارطاجاش اللايف ديالي تبقى عليه التقليد. تنقولها ونعاودها، الله يخليكم، بارطاجيو هاد اللايف، بارطاجيو هاد اللايف، تنقولها ونعاودها. ماشي مشكل حتى شي حد مطلع، ولكن ماشي مشكل. الله يخليكم، بارطاجيو لي هاد اللايف، الله يخليكم، تنقولها ونعاودها. انا ما بقيت باغا حتى شي حاجه وحده طلبت منكم بانكم تساعدوني ناخذ الدوسي ديالي من ريزقو وناخذ من هاد الجمعيه صافي. حيت انا عييت ديال بصح، تنقولها ونعاودها. انا ما بقيت باغا نتعالج، ما بقيت باغا ندير حتى شي حاجه غير نحطو حدايا. هادشي اللي بغيت حتى نموت صافي، هادشي اللي بغيت صافي. تبقى عليكم التقليد، الا ما بارطاجيتوش هاد اللايف، اللي شافوه بارطاجيه، اللي شاف هاد اللايف بارطاجي هاد اللايف. حتى شي حد ما طلع، حتى شي واحد ما طلع، ما عرفتش، حتى نتوما ما فهمتش. انا تندوي ديال بصح صحابوني تنتفلا او تندير شي حاجه، حتى واحد ما يبغي يتحط في هاد الموقف اللي تحطيت فيه انايا، فهمتوني؟ انا تندوي حتى سخفت، والله حتى سخفت. الله يخليكم، بارطاجيو هاد اللايف، تبقى عليكم التقليد. الا ما بارطاجيتوش هاد اللايف، هاد اللايف ضروري خاصها تبارطاج. حيت انا عييت والله سعيد ديال بصح، تنقولها وتنحس بيها خارجه من الاعماق ديالي والله صافي. حتى يعني جميع الابواب دقيت ساده ودقيت ساده ودقيت ساده حتى شي باب تفتح ليا صافي. انا ما بقيت باغا حتى شي حاجه، تنقولها وتنعاودها، ما بقيت باغا حتى شي حاجه. جوج حوايج اللي بغيت صافي، بغا الدوسي ديالي من هاد الجمعيه، هاد الجمعيه اصحاب الاحتياجات الخاصه، تفات لي الدوسي ديالي، مبقاش بغا يعطيه ليا حيت اصلا ما تنستافد منه حتى شي حاجه، هو اصلا غير مستغلني. انا ناخذ دوسيه وغادا بغا الدوسي ديالي من ريزقو صافي، مبقيت انا باغا حتى شي حاجه. اللايف غادي تقطع ليا، ماشي مشكل، بغيتو تبارطاجيو شغلكم هذاك ماشي مشكل. الله يخليكم، بارطاجيو هاد اللايف، واللي شافو بارطاجيه. هادشي اللي نقول، حيت انا عييت والله، تنقول والله القسم عييت والله عييت، تنقولها وتنعاودها. انا عندي بزاف اصحاب الاحتياجات الخاصه، عندهم مطالب بزاف. انا عندي كان عندي الامكانيه نمشي لتركيا. لقيت واحد الطبيب، دخلت للفيسبوك تنقلب، وليت انا تنقلب على صحتي، تنقلب حتى لقيت واحد الطبيب في تركيا تيدير العمليه ديال النخاع الشوكي. طلب لي واحد المبلغ خيالي ماشي في استطاعتي.
يعني اصلا ماشي في استطاعتي، اش ندير؟ ماشي في استطاعتي باش ندير الترويض. هاد الجمعية ديال اصحاب الاحتياجات الخاصة هادو تيخلصوا 20 درهم من الترويض الحصة وحدة. والله الا خلصتها والله ما تدخل من الباب. والله سعيد اقسم بالله العظيم. يعني طلب لي مبلغ خيالي، طلب لي في تركيا. انا صافي دابا مبقيتش باغا حتى شي حاجه، ونجيب الدوس ديالي الله يخليكم تعاونوني ناخذ وصيه. ما بقيتش باغا نتعالج وصفه نهائيه. انا عييت ما نكذبش عليكم، يدي بصح فاش نقول انا عييت بزاف والله ما نكذبش عليكم. سمحوا لي طولت عليكم اللايف وشوق عليكم التقليد. اللي شاف هاد اللايف بارطاجيه ليا، اللي شاف هاد اللايف بارطاجيه، الله يخليكم.